الشقيق ديالو اللي هو بكل اسف عيان شوي وما دركش باش يشاركنا في هذا، الدكتور عبد اللطيف بن جلون. وهنا نقول بالنسبة للدكتور عبد اللطيف بن جلون انه هو اللي عمل لنا القوانين الاولى اللي كانت على ضوئها درسنا قانون الكيفية النهائيه. السي عبد اللطيف يعني لهم الله سبحانه وتعالى في الفصل الاول او الثاني يقول وان الفرقة هي متعددة الفروع، un club omnisports، وهذا هو اللي ساعدنا باش العام الاول عملنا basket، عملنا السباحه، ثم كرة السلة، ثم كرة القدم، ثم كرة اليد، ثم الدراجات، ثم الكرة الطائرة إلى آخره. المقصود هو هذا المزية ديال السي عبد اللطيف، سامحوني إلى ذكرتها مرة أخرى ما فيها حتى. طيب، أنا استمر في تقديم.